بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. هذا سؤال يقول صاحبه: يعني الحمام مؤذينا الحقيقة في بيتنا، يعني يوسخ الثياب والحوش، فهل يجوز أن احنا نسمه أو نقتله بأي طريقة؟ نقول بالله التوفيق. الطيور والحمام والحشرات والكلاب الضالة هذا كله مبني على الضرر، يعني إذا وجد منه ضرر كأن ينقل الأمراض أو يؤذي، مثل إيذاء الحمام الذي ذكرته يعتبر إيذاء، فيجوز التخلص منه بقتله، لكن على مراحل. يعني إذا أمكن أن يتخلص منه مثلا إزالته من المكان بأي طريقة كانت فلا يقتل، لكن إذا ما في إلا أن يقتل فما في بأس في هذه الحال. ومع ذلك إذا كان منه ما يستفاد منه، يعني الطيور مثلا غير الجارحة ممكن أن تؤكل، الحمام يؤكل، فإذا أمكن أن يستفاد منه يستفاد منه. إذا وصل الأمر إلى أنه والله ما في فائدة وضرره مستحكم ومؤذينا، فما في بأس في هذه الحال، إما أن يتخلص منه بالسم مثلا أو بغيره من الطرق، والله أعلم.